السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله راكم بخير وان شاء الله راكم لاباس. كما كنتم تشوفوا في عنوان la vidéo، اليوم ان شاء الله راح نتكلم على مواعيد كاباغو. مواعيد كاباغو درت عليهم فيديوهات شحال من خطره، ولكن الله غالب ضغط الاسئلة يعني في الخاص ولا في اليوتيوب ولا في اسمو تحتم عليك انه لازم عليك دير une vidéo، يعني فيديو توضيحي باش نقص الضغط على روحي. Bon، كاباكو كيما على بالكم خاوتي، كاباكو هو موقع تاع لحجز المواعيد فيزا فرنسا. كاينه برك واحد الحاجة حبيت نوضحها خاوتي. كاين بزاف ناس انا نشوفهم في تيك توك ولا منو من يقول لك مرحبا بكم، les rendez-vous تاع فرنسا راهم disponibles. شوفوا خاوتي، كاينه حاجه، اللي قال لكم rendez-vous تاع فرنسا disponible يكذب عليكم. هذه الحاجة الاولى. ولا تشوفوا واحد داير فيديو مفرش لكم les rendez-vous في البيرو ويقول لكم disponible. انا تاني قلتها لكم هذيك خطره، دوك انا تاني نقدر الناس كامل اللي صافي سجلتهم ما عطاو rendez-vous، دوك كامل ن imprimer les rendez-vous تاعهم، نحطهم في البيرو وندير carte visite ونقول لكم بلي disponible. وهي هذيك les rendez-vous كامل كامل الناس سجلتهم، كاين اللي يطولوا في سمانه وكاين اللي يطولوا في شهر وكاين اللي يطولوا في شهرين وكاين اللي يطولوا في 3 شهور. بك واحد الحاجة حبيت نوضحها على المواعيد كاباكو خاوتي. مواعيد كاباكو هذه كيما نقولوا التسجيل هذا لازم، ما كاش يعني astuce. بزاف الناس يسقسوني في privé يقولوا لي ابراهيم ما كاش يعني كاش astuce هكذا هكذا باش نحكموا rendez-vous. شوفوا خاوتي، عباكوش معناتها قرعه عشوائيه؟ قرعه عشوائية تسجل وتسنى زهرك وما كاش ترتيب خاوتي، والله ما كاين ترتيب. معناتها كاين ناس عندهم شهرين ولا 3 شهور من اللي سجلوا، سجلتهم على كل حال ما داوش، وكاين ناس سجلتهم في 6 ايام عطاولهم. هنا على العاصمة ولا على وهران ولا على عنابه ولا على قسنطينه، كاين ناس والله 3 شهور 4 شهور ما عطاونوش، وكاين ناس سجلتهم مؤخرا عطاولهم في 15 يوم، عطاولهم في 5 ايام. تما زهر. دوك هنا تفهم باللي راهي شغل القرعة عشوائيه. تما ال système واش يدير؟ يحكم كوطا تاع les rendez-vous يرميها وخلاص، تما اللي صدقت له صدقت له. مادام راني نتكلم على مواعيد كاباكو، حبيت نوضح واحد الامر بالنسبة لباقي المواعيد. شوفوا خاوتي، بزاف ناس يتواصلوا معايا يقول لك ابراهيم خصني rendez-vous تاع طاليان مثلا، وقلت لكم شحال من خطره خاوتي بلي rendez-vous تاع طاليان هو application طلعها من Play Store وتريح تستنى، chaque fois تدخل تدخل تدخل. نهار كيكونوا les rendez-vous كاينين، فيها واحد المراحل هكا تجوز عليهم وفيها السيلفي، يعني تصور روحك بالتليفون باش تكمل، يعني باش دير ال paiement ودير هذاك، يعني تكمل الاجراءات وتشد الموعد تاعك. بالنسبة لبولونيا كيف كيف خاوتي، بولونيا راهو تسجل، تماركي في الموقع، تعمر formulaire تاعك وتستنى. المانيا نفس الشيء، المانيا ما يطولوا بزاف خاوتي، تماركيو في الموقع تاع VFS وتستناو على حقا دوكا 6 شهور 7 شهور مازال ما بانتش. بالنسبة لسويسرا باينة à peu près في 3 شهور، 3 شهور ونص باينة. عندكم مالطا، مالطا انا ما ننصحكمش بها مالطا خاوتي. تقدروا تسجلوا، اللي حاب يدفع لمالطا يتوكل على الله. وشو ما ننصحكمش بها؟ على جال الرفض بك، تسمى ما كي يعطيك rendez-vous الرفض طالع بزاف. Donc الا واحد حب كيما نقولوا يسي، تسمى هذوما البلدان اللي راهم liste d'attente، معناتها تسجل وتستنى. نعاودو نقولوا كاباغو خاوتي، كاين بزاف ناس يسقسوني يقول لك ابراهيم انا دوك راني سجلت روحي في كاباغو، يا هل ترى نخلص؟ خاطر كاين بزاف ناس خلصوا ال rendez-vous، خلصوا à l'avance، يعني خلصوا 440 الف وال rendez-vous اصلا مازال ما طاوكش. هي لا لا، هي normalement تسجل تبقى تستنى حتى يلحق لك الايميل. وكيما على بالكم خاوتي، كي تسجل اي كل سمانه تلحق لك ايميل يقولوا لك بلي رانا toujours نحوسوا لك على un rendez-vous. نهار كي يعطوك le rendez-vous يبعثوا لك un email يقول لك voilà عطينا لك c'est-à-dire un rendez-vous attribué pour زعما tel jour، تخلص هذيك 440 في البطاقة الذهبية تاعك ولا تاع صاحبك ولا تاع خوك. Déjà انا راني خلص الجماعة بالكارطه تاعي وتفاليدي. كي يعطوك rendez-vous باش تخلص، ما عطاولكش rendez-vous ما تخلصش. هكذا خوتي. نولوا دركا لبعض الاسئلة تاني نحاول نجاوب عليهم. كاين بزاف ناس يسقسوني، تلقاو انت مثلا راجل عنده فيزا فرنسا وحب يدير renouvellement، حب يعاود يماركي روحو في كاباكو renouvellement، يقول لك يا هل ترى نقدر ندخل معايا ولادي ومرتي؟ نعم، كي كنت عندك فيزا، c'est-à-dire نحكي على العاصمة خاوتي، العاصمة شوفوا فيزا يعني اقل من 6 شهور ما لازمش تفوت 24 شهر، نحكي على العاصمه، وفيزا تاع 6 شهور، 6 شهور حتى العامين ما لازمش تفوت عفوا 24 شهر. الاولى قلت لكم اللي قل من 6 شهور ما لازمش تفوت عام، واللي فوق 6 شهور ما لازمش تفوت 24 شهر. هذه بالنسبة على العاصمه. اما بالنسبة للوهران، عنابه، قسنطينه، اي واحد عنده فيزا ما فاتتش 5 سنين، ما فاتتش 5 سنين يقدر يسجل renouvellement. هكذا خوتي. Normalement تكلمت على كلش. كاينه باك الغلطة بزاف ونديروها الناس خاوتي، كي تبداو التسجيل سجلوا بعقلكم. كاين بزاف ناس راهم يغلطوا. يعطوا لهم rendez-vous، نهار le jour تاع le rendez-vous يقولوا لهم باللي راكم غالطين نتوما باش ديروا court séjour، درتو long séjour. Long séjour معناتها D، visa D، و court séjour معناتها visa C. Normalement معلوماتهم واضحين. بك نعاود نزيد نوضح واحد الحاجه. بزاف ناس تواصلوا معايا ناس وقال لك باللي كاباغو دارت mise à jour، درت mise à jour، بعثوا لي le lien، دخلت ال mise à jour وما عاودوا فكروا الناس بال circulation، c'est-à-dire على ال renouvellement، y a beaucoup plus كانوا يهضروا على ال renouvellement. قلت لكم هنا على العاصمه، اي واحد عنده فيزا قل من 6 شهور ما لازمش تفوت 12 شهر باش يقدر يدير renouvellement، واذا عنده فيزا من 6 شهور حتى العامين ما يقدرش يديباسي 24 شهر. هنا الا dépasse 24 شهر ما يدخلش في renouvellement، الا كان قل من 24 شهر راهو في renouvellement. بالنسبة لوهران، قسنطينه وعنابه، اي واحد عنده فيزا فرنسا ولا طاليان ولا l'Espagne، اي فيزا شنغن، يعني ما لازمش تفوت 5 سنين. قل من 5 سنين راك داخل في renouvellement. Normalement المعلومات تكون لحقت. خوتي، اتهلاو في رواحكم وربي يلاقينا ساعة الخير ان شاء الله. هيا سلام.